الكمبرسور الهايبرد بتصلح؟ نعم بتصلح، متوفر بإذن الله تعالى السنة حلزونات ضغط، ومتوفر كسكتات ومعظم قطع الإصلاح للكمبرسور الهايبرد والكهرباء. فرجوهم يا رامي، هذا الكمبرسور من وين بيهرب؟ شايفين من وين بيهرب؟ بإذن الله تعالى له كسكتات جديدة مش مستعملة، جديد قومة وسيليكون جديد أصلي، بركب طبع 100% وبرجع 100%، وبنضغط زي ما انتم شايفين بلقم خاصة، وبركب وبتعبى على الوزن. إذا بتقدر تصلحه وين المشكلة توفر حالك. حياكم الله، كهرباء.